جاهزين؟ في مفاجأة. تروتورياتنا احنا مختلفة. شوفوا احنا تروتورياتنا مختلفة. انا تروتورياتي ما بتشوفوها على كل محتويات الانستغرام. يعني ليلة صلاة تكين. بابا. نعم. بدور على مفتاح غرفتي مو لقيته. مفتاح غرفتك ليش؟ إيه بدي اسكرها اصير. ليش تسوي في شيء بابا فيها السنة؟ إيه. مصاري فيها؟ فيها فلوس، فيها اشي اغلى من الفلوس. شو؟ إيه ما بدي، يعني فهمت عليك، ما حدا ايوه هاي. والله اصعب اشي في الحياة تكونوا بتستنوا موافقة اهلكم على اشي بدكم تعملوه، ويصيروا يقولوا لكم اذا ما بتعملوا هيك ما في اللي طلبتوه. يوم ما بصير، والله ما بصير. تبعتي لي اليوم وانا طبعا كل انت كل شيء عليك. بس بابا انت عارف انه هي بتخلي تكليمه ترتب غرفة اسامة، بس غرفتي لا، وحياة الله. هذا الصح. شو هذا الصح؟ عشان تتربى. بابا مش بنكسر حجار بالجامعة، بس بأيام العطلة بقدر إني أرتب غرفتي، بس بأيام الدوام ما بقدر. صح صح، غرفتك مسؤوليتك، غير هيك ما بنفهم. طب ترتب البيت، مش البيت مسؤوليتك.